بحال كيما يدير المدن الجديده، يا اما تيدير التكنوبول. التكنوبول ما كاينش اللي يقدر تجي فيه مزيانه ما عدا هنا والعيون. داكشي اللي ما يدار والواد فيما يخص معالجه الفوسفات. هذه التكنوبول ديال معالجه الفوسفات، حيت كاين جوج حوايج. كاين معالجه الفوسفات هي كتكبر لا تونور ديالو باش يعود مارش، ويعني راه ماشي خطير. لا سيلفيت هو ها لا سيلفيت لا كتبقى محافظه على المهم السوف راه ستامينمون سكوندير بالنسبه للصحه لا ديال الانسان ولا الحيوان. لا بد منه، لا بد منه. والكالسيوم مهم، ولكن كتخوي تما كتبقى تخوي بطبيعه الحال سنين، راه ديك المنطقه بحال كتخوي فيها الطرام اللي كتشوف تما. الا بغات تراعى شي حوته ولا شي حاجه ديك الساعه ما كتطرا، ولكن راه لافونتاج هو هذيك البليصه انها محدوده. راه ماشي اللي يمكن شي يهاجر الطراب يسافر الطراب في وسط البحر ويغطي كاع سميتو. راه ديك المنطقه اللي عندهم المواد اللي هي كتذوب في وسط الماء. عندنا واحد لافونتاج ما بين الجديده والصويره. الجديده حتى هي تسمى ان فينومين دابويلينغ. ابويلينغ يعني كاين واحد لاجيتاسيون، واحد السيكلون في الماء. اول لقاء اللي كان في ابريل ديالنا، واللي هو حقيقه كيلبي واحد الحاجه اللي مهمه، سواء من طرف مجمع شركه الفوسفات او اخوان صحفيين. المساندة اللي قاموا بها معنا au niveau ديال المجمع ديال الفوسفات وبالنسبه للمدينه كلها. نشكركم بزاف على العطاء ديالكم، لا كمسؤول au niveau ديال السي ولا كمواطن au niveau سيتويان في المدينه ديال اسيو. العمل ديالكم لينا كبير وكبير بزاف، وبالنسبه لينا حنا اعمال كثيره، وكان ما كنتوش مساندينا ما غاديش نقدروا نقوموا بها كيف قمنا بها. شكرا بزاف لجميع الصحفيين. النقطة الثانية هي نعتبر بلا أن حنا في المجموعة ديال الوسيبي نعتبروا بلا أنه الإمداد ديالكم للمعلومة هو واجب ديالنا، والحضور ديال الإخوان ولا ديال الإدارة ولا حنا تنعتبروا بلا أن الإمداد ديالكم المستمر بالمعلومة هو واجب. وبالنسبة لنا الصحفيين تيبقاو هما أحرار في النشر وفي التحليل وفي ديال المعلومات اللي تنعرفوا. تنبغي نقول بلا أنه أنا بالنسبة لنا تنعتبروا وشخصيا تنعتبر بلا الصحافة هي مهنة شريفة تري نوبل. بالحق كنت نتمنى نكون زاول هذه المهنة ديال الصحافة. فرونشمون لأن تيرمون معجب بالصحفيين وبالعمل اللي تيقوموا به. بالنسبة للموضوع ديالنا اللي هو التنمية الصناعية ديال المنطقة ديالنا، هي كيف عرفتوا تدخل في الاستراتيجية ديال المجموعة ديال الوسيطي، واللي لنا الفخر والاعتزاز باش اليوم نتكلموا على التنمية الصناعية ديال المحور ديالنا اللي هو ديال الأسفي، واللي متكامل مع لاكس ولا هو المحور ديال الوسط أسفي دندور. قبل ما نعطي الكلمة للسي الزمالي اللي غادي يقدم لكم المشروع، تنبغي نقول بلا المشروع ديالنا اللي تنعاود نقول بلا فخورين ومعتزين كسكان ديال المدينه ديال اسفي بهذا المشروع الكبير الضخم اللي شنو سيدنا في افريقيا كيف عرفتوا. هذا المشروع هذا مشروع كبير مركب صناعي مندمج اللي غادي يكون على مساحه ديال 1300 هكتار، اللي غادي يكون فيه الغلاف المالي ديالو ما يفوق 30 مليار ديال الدرهم. مشروع اللي غادي يكون فيه المواد اللي تصنعوا دابا، ولكن مواد اخرى ان شاء الله جديده. انا شي نتكلم على السي الصافي واللي المواد اللي تنديروا دابا
مشروع اللي غادي يكون فيه بوكو دينوفاسيون لا في الميدان ديال الصناعي والتكنولوجي، دونك التكنولوجيا الجديده اللي غادي تكون فيه، ولا في الميدان ديال لا سيكوريتي والسلامه ديال العمال ديالنا وديال المحيط ديالنا، ولا بالنسبه للمحيط البيئي ديالنا. مركب صناعي ان شاء الله اللي غادي يكون واحد الوجه جديد، واحد الوجه عاوتاني متطور على غرار ما حققنا في المحور ديال الجف، ديال افريقيا الجف. ان شاء الله المحور ديالنا غادي يكون غادي يبني على داكشي اللي دار في المحور ديال الشمال، ولكن غادي نمشيو لهنا وغادي نديرو ان شاء الله، غادي ندخلوا تقنيات اخرى، وغادي يكون واحد المشروع مندمج اللي غادي يكون غادي يعطي واحد الصوره ان شاء الله للمجموعه ديالنا وللمغرب كله هو في السنوات القادمه. وشكرا مره اخرى. كلمه الزملاء باش يقدم المشروع بالتفاصيل. من هذه الطريقه ديال العمل الا شفتوا بان دابا هذه التركيبه اللي جايه جديده، المعمل جديد وحده تكنوبول اللي غادي في الابحاث، وهذا راه مهم لمدينه اسيو، لان الا شفنا دابا في المغرب هذا النوع من هذا التكنوبول كاين في مكناس تكنوبول على الفلاحه وهذاك الشيء باش يقدموا لاروشاج في الفلاحه ويديروا اسفي غير من هذا الموقع ديالو غيربطوا التكنوبول ديال الجهه، وهذا كيعني بان في المستقبل اسفي غيكون عنده واحد الرافد ديال الابحاث وديال التقدم اللي يجعل بان الجامعه اللي حدا ديال القضائيات اللي هنا في اسفي يقدروا يجيو الطلبه الباحثين ولا الدكاتره يعاونوا باش يتمنوا هذا الفوسفات باش نوصلوا لنتيجه احسن. وثانيا بهذا المشروع الجديد اللي غيدير، لان غيجي حتى البناء الجديد المكتب الشريف الفوسفات راه غيعاون بواحد الطريقه انديريكت غير مباشره باش هذاك الميناء القديم غيرجع للمدينه. المدينه غتولي تشد الميناء ديالها، دونك غتولي المدينه عندها الميناء ديالها خاص بها، لان الا شفتوا شحال المركبات اللي كاينين تمايا ديال مجمع الفوسفات ما غيبقاوش، وغنرجعوا لهذاك الشيء للمدينه، وهذا هو المستقبل الواعد للمدينه. المدينه عندها واحد المستقبل، غتربح الميناء ليه، غتربح التكنوبول، غتربح ميناء جديد، وغدير سميتو الوزين جديد. هذا راه شي حاجه اللي كل مدينه كتحلم بها، لان كما قال السي بونكا ها 30 مليار اللي كتبان ها هي غتمشي، راه غتخدم فرص الشغل، غتخدم شركات، غتخدم طول هاد 5 سنين اللي غيكون. ونتمناو الخير ان شاء الله للجميع، بان كاينه واحد النظره اللي مدروسه اللي المجمع الشريف للفوسفات خدا جميع زعما باش يستغل جميع لي بوان اللي غيشعلوا باش المدينه تزيد تنمى. هذا ما ان كتكون عنده نظره باش تقدم الانتاج، ولكن نظره باش ينمي المدينه ثاني. هذا هو هاد لي دو بوان داخلين في هذا المشاريع. دابا غندوزو حيت شفتوا في داكشي اللي كيوقع في الهند دابا، دونك كاينه واحد الرؤيه بان تاخذ بعين الاعتبار هاد من ناحيه ديال الاسفي. الا شفتوا المشاريع اللي كنخدموا فيهم لي زاكس اللي كنخدموا فيهم، هي كاينه التربيه، كاين الصحه، كاين لابريكاريتي سميتو، وكاين مشاريع تنميه المدينه كنشوفوهم، وكاين مشاريع ديال البيئه، وكاين الرياضه، وكاين توسكي سوسيكولتور. هذا هما لي زاكس اللي كنعملوا بهم لا في المدينه لا في الجوار ديالها. ما كاينش تقرا لان ما عندهاش السانيتير ديالها. خدمنا في المدارس باش حلينا هذه المشاكل في خطازكان ولا في ولاد سلمان، وحاولنا ما امكن لان كنلقى المدرسه شي خطرات مفتوحه للجميع، ما مدرسه مبنيه وما كاين لا سور اللي يحديها لا باب لا والو. كيكون واحد كيجيو الناس اللي من على برا كيحاول كيخلقوا مشاكل للمدرسه.
حاولنا ما امكن شي مدارس حلينا هذه المشاكل. هذو من الجمعيات، راه الجمعيات اللي كيجيو لعندنا ديال خطا سكن وديال وسلمان كيقولوا دير اولادنا كيقراو تما ولا هاد المشاكل اللي هي دوك كنمشيو نحلوا المشكل ديالهم. حاولنا عطينا دائما كل سنه، دابا وصلنا تقريبا 3200 تلميذ اللي كنعطيوهم جميع اش خصو باش يقرا، دفاتر كلشي شقاره بجميع ديالهم، وصلنا ل 3200 تلميذ. وعطينا التلاميذ تقريبا 370 تلميذ اللي العائله ديالو ضعيفه، عطيناهم الملابس اللي ديال المدرسه. هذا كان نحاولوا احد البرامج الهيكليه ديال المسؤوليه المجتمعيه. كيف ما تعرفوا ان مجموعه او سي بي وخلافا العدد الكبير من الشركات الاجنبيه مثلا اللي كتكون عندها نشاط منجمي، وان شركه او سي بي هي شركه مغربيه اطور مغربيه وديال الشعب المغربي. يعني احنا عندنا رهان ديال الديمومه استقبل هنايا ليس فقط 5 سنوات 10 سنوات، احنا هنايا دائما مجموعه او سي بي كما كتعرفوا بدات اكثر من 90 سنه دابا ومازال كتبقى هنايا. اذا رهاننا هو رهان ديال الديمومه وحنا نستمروا. ولهذا غادي نحاول نشوفوا اليوم نطرقوا لاحد البرامج اللي هي هيكليه في اطار مسؤوليتنا المجتمعيه واللي كتجي من بعد البرنامج اللي كتعرفوه مزيان هو برنامج او سي بي سكيلز، باش جوستومون نقدروا نبينوا على ان احنا هنايا غادي نكملوا الالتزام ديالنا في اتجاه ساكنه الجوار وفي اتجاه كافه المكونات اللي كتكون بجانب يا اما منشاتنا الصناعيه ولا تنقدروا بشكل يومي كنتعاملوا معها. هذا البرنامج هو برنامج سكيل سنترز. دونك هذا البرنامج سكيل سنتر هو الدليل على ان مجموعه او سي بي من خلال ممارستها مسؤوليتها المجتمعيه هي ليست راهنه بظروف اقتصاديه ولا اجتماعيه ولا سياسيه معينه. هذا التزام دائم ديال مجموعه او سي بي. كما كتشوفوا في هذه الخريطه هذا لي سكيل سنتر غادي يكونوا ان شاء الله في هذه النقاط اللي كنشوفوا فيها تقريبا كاع اسفي بالكريج والسوفيه ومدينه العلم. لحد الان كنتوفروا على مركزين اللي بدينا الاشتغال بهم، هو مركز بنقري ومركز يوسفيه، وثلاث مراكز هم الان فيهم اشغال حاليا وغادي يتم الافتتاح ديالهم ان شاء الله في اقرب الاجل. الهدف من هذه المراكز هذه هو الاستماع والانصات للشباب وديال الساكنه في الجوار بشكل عام. الهدف ديالنا هو اننا نسمعوا دوك الناس ونعرفوا شنو باغيين، كيفاش نقدروا نساهموا كشركه مسؤوله في مساعده ساكنه الجوار ديالها. دونك غادي يكون فيه ان شاء الله مجموعه من التكوينات مهنيه وكذلك ما يسمى اليوم سوفت سكيلز. يعني كما كتقدروا حتى نتوما تلاحظوا في معاشرتكم اليوميه بالساكنه المحليه هو انه كاين حاجيات على كافه المواقع ديالنا بحال بغيبان بحال اسيب بحال يوسفيه بحال بكري، وان هناك كاين حاجه كل ما هو لغات، كل ما هو كوتشين، كل ما هو تواصل، كل ما هي التقنيه ديال البحث عن العمل. دونك هاد الاشياء كامله غتكون ان شاء الله غتدرس في سكيل سنتر. وكذلك وهذا توجه استراتيجي بالنسبه لمجموعه او سي بي هو دعم المقاولات، دعم خلق المقاولات. نريد ان نجعل من هذه المراكز كمؤسسات للهدف ديالها، من الاهداف ديالها الاساسيه هو دعم المقاولات ودعم الشباب حاملي المشاريع. كذلك دعم الجمعيات، حقاش ما يمكنش اليوم نتخيلوا على انه تكون هناك تنميه محليه بدون اشراك جمعيات ديال المجتمع المدني. هذا الالتزام كذلك استراتيجي بالنسبه لمجموعه او سي بي واللي غادي نحاولوا ان شاء الله نشتغلوا فيه ونطوروه من خلال المراكز. كذلك كيف ما كتشوفوا غتكون هناك انشطه ثقافيه وفنيه. نريد ان نجعل من المواقع اللي كنشتغلوا فيها كمجموعه او سي بي واحد الفضاءات اللي تكون ديال الابداع وديال الخلق. نحاولوا نساعدوا هاد الشباب اللي عندهم واحد الطاقات كبيره جدا. نعطيكم غير على سبيل المثال وانه في مدينه مدينه انا ما عنديش سؤال ولكن عندي تنويه. اولا
تجربتي المتواضعة حضرت في أكثر من ندوة وفي أكثر من يوم دراسي، لكن اليوم ما شاء الله هناك السرعة، البديهة، القوة في الإقناع، تمرير الخطاب، وهذا يؤكد الحمولة المهنية، الحمولة الثقافية، كيفية تقديم مشروع الشركة إلى الصحفيين. عندما أنا أسأل بمنطق الجاهل وليس بمنطق العارف، وبالتالي اليوم تكونت لدي قناعة لم أكن أكتسبها من قبل فيما يتعلق بهذا المشروع، ولو أنني من ساكنة أسفي وإن كنت غادرته ورجعت. فأعتقد على أن ما قدموه لنا المديرين وكذلك المسؤولين على مختلف الوحدات هو مثمر وإيجابي. أتمنى مخلصا أن هذا التواصل كما قلتم السيد المدير والسادة المديرين على أنه يكون تواصل مستمر حتى نبتعد عن لغة الأوراق ولغة الميساج، بحيث أن الإقناع تم. وبالتالي ليس لدي من سؤال سوى ما هي حدود العلاقات ديال الشركة ديال المجمع الشريف للفوسفات والقطاعات المعنية، سواء تعلق الأمر بوزارة الفلاحة ووزارة التربية الوطنية على مستوى الأفقي وليس على مستوى العمودي، لاستثمارها أكثر وإظهار هذه الحمولة في علاقتكم، لأن هناك مشاكل تتعلق بالماء، هناك مشاكل تتعلق بالطاقة والكهرباء، وأنتم الآن فاعلون أساسيون في هذا العمل. كيف سيتم استثمار هذه المجهودات على المستوى المحلي، لأنه هو الركيزة الأساسية؟ وشكرا. هذا اللقاء التواصلي اللي في الحقيقة هو واحد الجسر اللي كسر مجموعة ديال الحواجز، وغنكون أقرب إلى المعلومة من توصلها بطريقة مباشرة. بدوري كذلك أحيي الإخوان على المشاركة في هذا القيم اللي أتاحت لنا وعرفتنا عن قرب بالمجهودات اللي يعملها المجمع. كيبقى مجموعة ديال الأسئلة وهي حول هناك تداخل ربما بين المهمة ديال جمعية OCP وكذلك البرنامج الهيكلي سكيلز على مستوى التكوين، على مستوى الدعم الجمعوي، على مستوى التأطير. كذلك سي بوطنك الحاج ذكر لنا بأن هناك فضاء مهم ديال 1300 هكتار بغلاف 30 مليار. نبغوا نعرفوا مستوى المحيط البيئي داخل هذا المجال اللي غيتخصص لهذه المعامل وهذا الصراح الكبير اللي غتعرفوا في المستقبل. الدور ديال الجانب البيئي، الدور الإعلامي. وقبل ما نقول هذه الأمانة اللي غنحملها من المجتمع المدني، بغيت نوه كما سبق ما قال زميلي بالتطور اللي شفناه في الأداء في التواصل ديال المؤسسة ديال الأطر ديالها، وفي هذا الباب خصوصا فيما يتعلق بما تقوم به الفونداسيون OCP في المجال الفلاحي. حسب ما اطلعت عليه انها مشات بموازات مع المخطط الاخضر وحاولت تستحضر البحث العلمي في طريقه الاشتغال مع الفلاحه. طيب هذا الشيء معروف، ولكن السؤال اللي مطروح هو هذه الامانه اللي ديال المجتمع المدني. مثلا عطاها منطقه خط الزكاه. خط الزكاه معروفه بالكبار، والكبار في هذه المنطقه عنده واحد الكاليتي اصبحت وطنيه ودوليه. فهذه المنطقه هذه الناس المجتمع المدني الان اللي كيبحث على دي بروجي مشاريع مديره للدخل، كيتساءل فين مشى الوسيط في هذا الشيء ديال التنميه الفلاحيه في هذه المنطقه. هما تيقولوا دير ما تقدم حتى شي حنا كنتسناو العديد من المستجدات اللي جابها المجمع الشريف للفوسفات، وكان توضيحات يعني جيده بالنسبه لنا، لانه ما عندكوش شي اسئله. هذه كانت عروض للتعريف بكل ما غادي يقلب عليه المجمع الشريف للفوسفات. الملاحظه اللي عندي وهو انه كان كيعيد التواصل قبل التواصل فاشل، انه بعد المشاريع المدعمه من طرف المجمع الشريف للفوسفات. حنا تبعنا العروض اللي شفنا، طبعا الدعم المالي المهم اللي كيقدموا المجمع الشريف للفوسفات، البنيه التحتيه ديالنا، يعني داكشي اللي شفنا راه قليل. حنا متابعين كاين ارقام اللي هي كثيره للدعمات اللي دعموا بها المجمع هذا الاقليم. انما المعلومه اللي كتعطانا يعني من خلال اي تدشين ديال بعض المنشات كتكون ناقصه من عند الجهات المسؤوله. واش كيتفاداو على انهم يشيروا للمجمع الشريف للفوسفات؟ هذا علاش الساكنه كتقول لي الوسيط راه ما دار لنا والو.
يعني من الافضل انه مستقبلا فيما كان شي دعم اي مشروع من المشاريع التنمويه بالمدينه انه يكون بلاغ من طرف المجمع هذا الدخل ديالنا في هذا المشروع، هذه القيمه الماليه. لان هنا احنا ما غندخلوش السياسه وما يمكنش نحرجوا الساده الوزراء ديال المجمع، لان كتبقى علاقته بالسلطه ممتازه، لان المجمع ديال الفوسفات هو مؤسسه مواطنه، لان كاع الشعب كياكل الفلوس ديالو، لان الفائض ولا الميزانيه راه كتمشي مباشره للماليه ديال الدوله، هذه خصنا نعرفوها. انما خص المشاريع يعرفها المواطن، لان كاين بعض المنتخبين وكاين بعض الجهات في السلطه اللي كتبنى مجموعه من المشاريع اللي هي كاين اللي مدعمه المجمع مثلا ب 50 او كاين اللي حققها ب 100% وراه كتبناها لصالحها. وهذا علاش كاين هذا الغموض في هذه المدينه، وعلاش كثير كيقول لك هذا الوصيفي اجر هذه المدينه. ربما هذه الجهات كانت كتستعرض قبل ملي كانت كتمشي الميزانيه بالملايير كانت كدوز، الان لا. يعني المدينه ما بقاتش كتستافد مثلا ديك الميزانيه مباشره المجمع، لان كنعرفوا ان بعض المساكين السكن اللي كان مخصص للموظفين التبع عليهم نقص الضرائب الى غير ذلك. اخر نقطه رجائيه انه فيما كان شي مشروع يا ريت نتوصلوا يعني بورقه تقنيه والتدخل ديال المجمع وهاش عطى باش نرفعوا ذاك الفلوس من ناحيه ديال المركب الفوسفات، وهي جماعات خط زكان وجماعات ولاد سلمان. اين باقي الجماعات الاخرى بالنسبه لهذا المجمع الشريف الفوسفات؟ جماعه المملكي، جماعه تحت الحراره، جماعه ايل، جماعه المتواجده على الشاطئ، كل هذه الجماعات هل هي بعيده عن فكر مجمع الشريف الفوسفات؟ ولماذا تقتصر فقط على هاتين الجمعيتين؟ اللي غادي نقترح انه نقولوا انه هو اسئله غادي فوالا الفريق اللي خاصو يجاوب على الاسئله الاجوبه مفرقه على هذا. غادي نشوف غير بعض النقاط اللي نقدر نقدم فيها واحد الاجوبه او بدايه اجوبه. التواصل هادشي اللي قلت في الاول كنظن بانه هذا اللقاء هذا هو اعتراف ضمني بانه التواصل مازال فيه ميزان بين المجمع وبين المحيط بين المجمع وبين الصحافه المحليه. كيفاش غادي نديروا هذه المساله؟ هذه المساله اللي خاصنا نتفرجوا عليها اصلا. خاصنا نعرفوا هذه القضيه اللي نقدر زعما نقول لكم بكل شفافيه، هو انه التواصل احنا في OCP اصلا تقنيين ومهندسين. التواصل بالنسبه لنا ماشي شي حاجه اللي هي طبيعيه، بالنسبه كنتخلصوا باش نخدموا باش نليفريو هذوك المسائل اللي كطلب منا المؤسسه من الناحيه ديال الانتاج وديال هذا الشيء. علاش اننا ننتجوا المحيط ونتواصلوا، هذا مجهود ماشي طبيعي. كنعتقد بانه هذه القضيه كنسطرها لانه بالنسبه للناس ديال الميدان اللي هما نتوما كتكون بانه جو بونس بانه شي حاجه اللي هي عاديه وطبيعيه وهذا لا. لذلك فحتى الطريقه ديال التعامل في المستقبل، الطريقه ديال هذا التواصل، الحاجه اللي متفقين عليها هو انه التواصل خاصو، لانه تماما كما ما يمكنش الموقع بحال هذا ديال الاسفل او المجمع بصفه عامه انه يكون في مسيره تنمويه بوحدو من قطاع المحيط ديالو، كما هذه حقيقيه، كما حتى التواصل وهذا البارطاج مع المحيط حاجه مهمه. الميكانيزمات خاصنا نشوفوها في اعتماد الاتجاه التواصل بخصوص هذه المبادرات اللي كيداروا هذه المسائل، خاصنا نخدموا وهذه المسائل غادي يبانوا في ارض الواقع. الجماعات الاخرى حتى في هذه القضيه فاصون ناتورال قبل ما كنا كنديروش مسائل زعما اللي باينه واللي عندها واحد الامباكت واللي عندها واحد المردوديه نسبه على المحيط ديالنا. كانوا كيلكوز انيسياتيف مره ولكن ما كاينش واحد النظره شموليه ومندمجه لهذه المسائل كما كتشوفوا اجوردي بين
المبادرات ديال الموقع، مبادرات ديال اداره التنميه المستدامه اولا ديال لا فونداسيون. فمن الطبيعي اننا غادي نبداو كيف كيسميو دوك لي سيركل كونسونتريك، المحيط القريب الاقرب، لانه هو المحيط اللي كيشوفنا دائما وكيشوفنا قدامه وعنده مشاكل اللي افكتيمون ماشي هما ماشي خاصين بهذوك المناطق، ولكن هما اللي قراب لنا، نيسبا. دونك الفو في المقربين اولى، نيسبا. اي بيتي ا بيتي سا لو سيركل ساغونتي. واليوم عندنا مبادرات اللي زعما خارجين على هذا النطاق ديال المحيط المباشر، غير هو هادو عليهم ان بو بلوس ديال التركيز في هذه الوضعيه هذه. السلبيات يعني بطبيعه الحال كنتكلموا اكثر على المسائل اللي علاش كنخدموا. ملي كنخدموا على هذه المسائل لانه كاين ظروف اللي كتجعل بانه هذه المسائل خاصنا نخدموا عليها. يعني ما خاصناش نقولوا بانه كاين غير الايجابيات، لا، احنا موقع صناعي كبير اللي عنده مجموعه من التحديات وديال الصعوبات ككل المواقع الصناعيه في العالم. فكاين اكتيفيتي ايكونوميك، كاين هذا التثمين وهذه القيمه المضافه اللي كترجع على OCP، على لا ريجيون وعلى الوطن بصفه عامه. وكاين واحد المجموعه من الاكراهات اللي خاصنا نواجهوها بطريقه اخرى، نيسبا. كل هذه الاكراهات في يعني سواء بيئيه او اكراهات اخرى، فاحنا خدامين عليها وحده بوحده بطريقه جد مقرره، لسبب بسيط انه احنا هنا والمدينه دايره بنا، نيسبا. دونك ما نقدروش نسدوا على راسنا ونقولوا بانه راه حنا في واحد البلاصه اللي ماشي شغلنا فاش كاين مورا السور ديالنا، ما يمكنش. الحدائق في المدينه كان واحد المبادرات اللي غادي نخلي الاخوان يتكلموا عليهم اكثر لانه كيعرفوهم اكثر مني، ولكن كاين حتى هنا بعض الاكراهات اللي هما بحال اللي هما في سورتو في لا بيرينيتي، الاستمراريه ديال هذه المسائل اللي تاهي نخدموا فيها مع الجهات المختصه، لانه ما بغيناش غير ما كنبغيوش غير هذاك اللي في دانونس ديال درنا هذه الحديقه ونخرجوا نخليوها بحال حتى حاجه ما كانت، خاص من ضمن واحد الاستمراريه لهذه المبادرات فيما يخص الحدائق. لا، الطرفين مقتنعين بالله ان التواصل راه مهم بالنسبه لي، وكنفتخروا الحقيقه بالاسئله ديالكم اللي كنت في المدار. كانوا اسئله اللي كيكونوا شويه ما تيبينوا على واحد عدم الالمام بالاكتيفيتي ديالنا. اليوم الحمد لله دونك تيبان بان الاسئله ديالكم في الصميم ديال الموضوع، واسئله اللي تتهم الساكنه وتتهم المتتبعين. كيبان لي بلا انا مرحله كبيره في الكوميونيكاسيون وفي التواصل، وتنعتبر بلا المحطه ديال اليوم، هذه المحطه الثانيه راه هي ماشي موسميه ولا غير، راه غادي ان شاء الله غادي يكون محطات اخرى واللي غادي يعاودوا يعطيو هذا اللقاء ديالنا يعطيوها واحد الدفعه اكبر واحسن. هذا من الناحيه ديال التواصل. النقطه الثانيه اللي بغيت نوضحها يمكن المره نكملوها، هو حنا تنعتبروا راسنا فاعل ونيفو ديال المدينه اللي راه ما غاديش يمكن نقولوا بالله ان تحلوا المشاكل ديال المدينه. راه تكون مساهمات بالنسبه دي شونتيي اللي حلهم اما او نيفو ريجيونال ولا او نيفو ناسيونال. اذا المساهمات كبرت حتى تعيا. وتندير هنا اون بارونتيز باش نقول المساهمات ديالنا ما بين 2010 و 2012 راه ضربوا كيف عرفتوا ضربوا في 10، ولكن هادشي كله وما كافيش بالنسبه
المتطلبات اللي كاينه في الصحه، ولا ما يمكنش حنا نقولوا بلي غادي نحلوا المشكل ديال الصحه ولا نحلوا المشكل ديال التعليم، نحلوا المشكل حتى ديال الرياضه اللي تتبان مساكن تكون بسيطه. قمنا باعمال كثيره وكي قلنا ولا اكتيفيتي ولا او مونطون داكشي يضرب في 10 كي قلنا في هذه العامين الاخرى، وتيبقى باقي الطريق باقي طويل وباقي كاين. اذا حنا فاعلين اللي غادي نبقاو تنميو افكتيفمون في هذا الانشطه ديالنا، واللي تنتمناو هو ان الانشطه ديالنا تكون غاديه تتلبي رغبه معينه وتتحل مشكل معين. هذا هو اللي تيهمنا. مشات لهذا الطرف من هذه الجماعه ولا هذه الجماعه كيف السيريال، دونك على كل حال هذا الشيء تدريجي ونقدروا نتعاملوا مع شحال من واحد على الصعيد المحلي، والتلاميذ تعاملنا مع على الصعيد المحلي. اي متطلبات تكون اللي تتهم مثلا منطقه اخرى معينه ولا مدينه اخرى معينه، كاين واحد مؤسسات اخرى اللي تقدر تاخذها بعين الاعتبار. يمكن ما تنحلوهاش حنا ديريكتومون، ولكن كاين الناس اللي كيتبعوا كيشوفوا اش هو المسامه اللي يقدروا يديروا. اذا حنا اللي تيهمنا ان تطوير الانشطه ديالنا، والانشطه ديالنا تكون تتلبي دونك واحد تتلبي واحد الرغبه معينه وواحد طلب معين وان بزوان اللي يكون غير. هذا هو اللي تيهمنا. نمشيو للنقطه الثالثه اللي نتكلم عليها، هو الاخوان تكلموا على البروجي افكتيفمون ديال ان شاء الله ديال المركب الصناعي الجديد المندمج. كنعاود نقول بلي هذا المركب ان شاء الله غادي يكون مركب صناعي اكبر مركب صناعي مندمج واخضر. هنا بور فيغ لا ليزون مع لونفيرونمون. السي نبوي لي 1300 هكتار كيف عرفتي عندنا تبارك الله كاين مجالات كثيره اللي ننميو فيها، دونك المجال البيئي واللي نطرحنا دونك توليكا باقي الدراسه باقي لي اونكور باش ان شاء الله يكون كاين لنا مركب اللي يكون يجر المجمع ديالنا تعطي واحد الدفعه كبيره في لو كاد ديال استراتيجيكيه اريتي، مي تعطي ان شاء الله دفعه كبيره بالنسبه للاقتصاد الوطني ولا محليا. انتاج ديال الحامض الكبريتي وانتاج ديال لا فابور، لان هي اللي غادي نستغلوا باش ننتجوا بها الطاقه في لي سونطرال. من بعد غادي ندوزوا هذه ديال الفوسفات والاعلام المحلي. كيف ما كتشوفوا كتابعوا تقام واحد اللقاء اعلامي من خلاله تم طرح العديد من المشاريع اللي غتشهدها مدينه اسفي طبعا، وغتكون الانطلاقه ديالها من طرف المجمع الشريف للفوسفات. كان استفاده مهمه. الاخوان تعرفوا على عده مشاريع كذلك اللي كاين على مستوى الاقليم واللي هي مدعمه من طرف المجمع الشريف للفوسفات، وهذا اللي كان كيخفى على العديد من الساكنه، بحيث ان الكل كان كيتسائلوا فين هو دور المكتب الشريف للفوسفات في دعم المدينه. الان تبين على انه مشاريع كبرى اللي هي في مدينه اسفي تم دعمها من طرف المجمع الشريف للفوسفات.